So when we talk about intergovernmental organization, as I said, يعني there is members or which constitute this organization هن states أو subjects of public law، يعني subject of public law يعني مؤسسات حكومية أو دول. هيدي الدول بس تكون موجودة بقلب international organizations, that mean it will be considered as international governmental organization. So as example, we have the United Nations، وهيدا which is an opportunity to talk about the United Nations. في عنا ال Charter of the United Nations، because ليش مثلا بال 1945 في عنا ال Charter dated on 1945؟ Because the creation of the United Nations took place in 1945. So we could not create an organization or an association without a charter. So we have which we call Charter of 1945، هو the date of the creation of the United Nations. The United Nations is formed from members اللي هن members اللي هن states. As example, one of the founder of the United Nations هو لبنان، يعني لبنان هو عضو مؤسس بالامم المتحده، مثل ما هو عضو مؤسس بجامعه الدول العربيه، حتى لو ما كان كثير effective because it's a small state. بس في عندنا other states اللي هن more effective بال United Nation. ومثل ما بتعرفوا انتم شوي هي political ال issue، اللي هي قصه انه الدول العظمى اللي هن ربحوا الحرب العالميه الثانيه، لانه مثل ما ملاحظين ال date 1945 هي the end of the World War II، اللي هي انتهاء الحرب العالميه الثانيه. ففي دول اللي انتصرت بالحرب العالميه هي اللي قررت exactly كيف بتكون ال structure of this United Nation. هيدا topic or subject ثاني ما بيهمنا، بس انه اللي بيهمني تعرفوا انتم انه كان بعد انتهاء الحرب، after the end of the World War II، ال big states، ال states اللي هن من بعد ال after war، they decided to create a United Nation. The subject or the aim of the United Nations هو for هو to have all the members اللي هن states and which adopt or they are or it is a peace lovers. يعني the states should be a peace lovers. So we could not, for example, talk about states which, for example, doesn't adopt this principle اللي هو to be a peace lover، يعني محبين السلام. حتى اذا بتشوفوا انتم بال Charter of the United Nations بتحكي عن ال peace lovers, states that love peace، يعني. So Article 1 and the interest of the United Nations, because of the bad experience of the World War I and World War II, was to have this organization، اللي هي international intergovernmental organization, which could have all these states together on a table to resolve all issues between these states without war, without military offensives or use of weapons، يعني من دون استعمال السلاح. So the alternatives، يعني البدائل عن ال war، ال military response or offense، هو to have negotiation. So that's why was the idea to create or to found the United Nations. Article 1 of the Charter of 1945، شو هو ال Article 1؟ هو ال purpose of the United Nations، يعني ما هو هدف انشاء الامم المتحده، اللي هي مثل ما قلنا، برجع بذكر وبعيد، هي intergovernmental organization. Article 1 of the Charter of 1945 is was is mentions that members of this United Nations agree that they should maintain international peace and security. So the aim of the United Nations هو to maintain international peace between, so no war between states. حتى لو شفتوا كثير wars بعدين، it's a bad experience living this intergovernmental or United Nation. It's living a bad experience and specifically بال last decades، هلا باخر فتره عايشه عصر سيء. الامم المتحده ما بقى لها كثير دور بسبب الحروب اللي عم بتصير، واللي ال United Nation could not intervene or resolve these problems. But the aim, the purpose of the United Nations، واللي هو دائما بندرسه نحن بال international law، هو to maintain international peace and security. Second purpose of the United Nations, to develop friendly relation among nations based on respect for the principle of equal rights and self-determination of people. So the United Nations have also the purpose or the job, the mission to develop a friendly relation between its members. يعني الأعضاء اللي بقلب الأمم المتحدة، الهدف من هالأمم المتحدة تجمعهم to have to create, to have a friendly relation between these states, and also equal rights, to apply the principle of equal rights on the each member. So each member of the United Nations has the equal right of other members in this united in this organization. يعني Lebanon as example has the same rights بال international law saying، يعني بالقانون الدولي، نحن عم نحكي بالقانون الدولي، عنده نفس الحقوق اللي هو عنده اياها دولة ثانية مثل United Nation, United States of America or France or Germany, etc. Yes? Yes, it's clear. Okay. Third point, the purpose of the United Nations to achieve international cooperation in solving international problems of an economic, social, cultural, all, etc. يعني في عنا عدة field, many fields that United Nations handle. من هيك مثلا بتشوفوا في عندكم بال United Nations many organization، مثل as example اللي اعطيته هو ال World Trade Organization، في عندنا ال Economic Commission، في عندنا Humanitarian Commissions، في عندنا مجالس حقوق الانسان، مجالس الاقتصاديه، etcetera, etcetera. كلهم هودي هن ال job or the role of these structures or organism هن to achieve and to apply these purposes اللي هن mentioned بال article 1 of the Charter of 1945, to be a center of harmonizing the action of nation in the attainment of these common ends. So United Nations work to harmonize the action of nations، يعني كلهم سوا nations ال members اللي هن adhering to these principles, the principles adopted by the Charter of the United Nations، هو to have the common ends، يعني يكون عندهم مصير واحد ويكون عندهم أهداف وحدة بالعالم. Article 2 عنده كمان بالشارتر 1945 of the United Nations بتحدد ال principles، يعني بتحدد ال principles related to the creation of the United Nations. So members of this organization should respect these principles and should adopt these principles. Principle of sovereign equality، فإذا في عندهم سيادة وحقوق متساوية بين أعضاء الأمم المتحدة. في عندهم هيدي أول principle. Second, that the relation between these members should be created or adopted or used based on the principle of good faith. يعني كل الدول تتعامل مع الدول الثانية، الدول الأخرى، بحسن نية. Third point, settlement of member international disputes by peaceful means in such a manner that international peace and security and justice are not endangered. So, meaning that this principle apply on all members of the United Nations, and all members of the United Nations should respect this principle اللي هو to resolve any dispute could arise between two states or two members and more or more than two members by peaceful means. Peaceful means يعني بوسائل سلمية. فإذا كل المشاكل التي تقع أو تقوم بين الأفرقاء الأعضاء الأمم المتحدة اللي هن الدول، يجب بما أنه هن منضمين للأمم المتحدة يجب عليهم حل هذه الأمور، هذه المشاكل بالوسائل، استعمال كل الوسائل السلمية. هلا between brackets, as you know, when we adopt the policy of war، يعني بنستعمل خلص بنقرر نعمل حرب to begin war against another state، هو بيكون هيدي لما انتهت كل الحلول السياسية والدبلوماسية. يعني الحرب ليست للحرب in general، هو الحرب هو بسبب الوصول إلى حائط، حائط، هيدا الحائط ما بيخلي مسدود، حائط يقوم بسد كل السبل، إغلاق كل السبل التي تمكن الدول من حل مشاكلها بطريقة سلمية. فالحرب ليست فقط للحرب، هي الحرب لإيجاد شيء ولو بالقوة. طيب، فإذا الدول يترتب عليها حسب المبدأ اللي هو موجود بال article 2، بالرقم المادي رقم 2 من العقد التأسيسي للأمم المتحدة، إنه أن تحل مشاكلها هلا كلهم هودي عليهم علامات استفهام، لأنه بالممارسة مثل ما بتعرفوا بالعالم شو عم بصير، في كتير علامات استفهام، وحتى في books كتير كتب بيحكوا، كتير كتاب ومحللين دوليين geopolitics، legal، etcetera، بيحكوا عن الأمم المتحدة وأنه الأمم المتحدة سقطت بسبب عدم احترام الأعضاء في الأمم المتحدة تطبيق هذه المبادئ اللي عم نحكي عنها. Another point or another principle, members to refrain in their international relations from the threat or use of force against the territorial integrity or political independence of any state. So كل الدول يجب أن تحترم سيادة بعضها البعض، هذه شغلة، ولا يجب أن تستعمل القوة أو الإكراه، okay، بالعلاقات الدولية مع جيرانها مثلا أو مع دول أخرى، مثل ما عم بيصير كثير من الحالات. بعدين assistance، ال principle assistance to the UN. فإذا في كمان principle انه هو الدول يجب ان تساعد الامم المتحدة، والامم المتحدة يجب ان تساعد الدول. هي بنسميها vice versa، يعني الكل سوا بيساعد الكل. هيدا بالنسبة لل two articles. في كتير articles بال charter، اذا بدكم بقدر ساعدكم بموضوع انه ابعث لكم ال Charter of the United Nation. اكيد مش مطلوب منكم تحفظوه للشارتر، ولكن اللي بيهمني اكثر شيء بالشارتر انه تعرفوا ال purpose of the United Nations and the principles that apply related as mentioned بال article 2 of this charter اللي هو charter 1945 of the United Nations. واضح لهون؟ واضح دكتور. ايه بعت لنا يا دكتور كرمال يعني بتساعد إيه بكل الاحوال تكوين فكرة يعني. okay، هلا ال charter of the United Nation فيكم اصلا تفوتوا على ال United Nation على جوجل تجيبوها، بس انه بقدر ابعث لكم اياها بال English، بالعربي، بال French، يعني في بهول ثلاث لغات واكثر من ثلاث لغات، بس انه فيكم تحصلوا عليها بلغات متعددة، بس انه ببعث لكم اياها بال English، no problem. The United Nations system, principal organs of the United Nations. فاذا مثل ما شايفين في list طويلة عريضة، مثل ما كنا عم نحكي قبل شوي انه ال role، يعني هيدي ال structure هي جاية من ال role given to the United Nation. مثل ما بتلاحظوا هون بال purpose بال article 1، to achieve international cooperation in solving international problems of an economic, social, cultural or humanitarian character and in promoting and encouraging respect for human rights. هلا هودي اللي بال purpose you will find it بال structure of the United Nations. هلا هون بهيدي ال slide as you can see في عنا هون ال structure of the United Nations. يعني بنصحكم انا هيدي تركزوا عليها، ال structure كثير مهمة تتقدروا تعرفوا بالضبط ال structure. هلا between brackets كمان بنصحكم تركزوا على هودي على هالشرح، هال lectures هودي اللي عم بعطيكم اياهم، لانه مثل ما بتعرفوا الوضع شوي بلبنان صعب، ف it's an opportunity for you انه to find a job maybe بال United Nation، لانه هي international organization، جهاز كبير وعندها تمويل كبير، ففي كثير دائما بيكون وظائف مطروحه، ان كان in Lebanon or outside Lebanon او كان outside Lebanon. So that's why what you should know انه it will give you an opportunity to maybe to get an opportunity later بعد ما تتخرجوا as well. So هيدي بال structure. هون في عندكم ال International Court of Justice، okay، في عندكم ال Security Council، ال General Assembly، Economic and Social Council، Trusteeship Council، Secretariat. هلا السكرتاريا هو الامانه العامه للامم المتحده. فعندكم انتم السكرتاريا، في عندكم ال Economic and Social Council، المجلس الاقتصادي والاجتماعي، ال General Assembly اللي هو الجمعيه العموميه، في عندكم ال Security Council المجلس الامن، وال International Court of Justice اللي already حكينا عنها اذا بتتذكروا بال last lecture. We were talking about the International Court of Justice، وحكينا عن وقتها ال article 38 بال Charter of the International Court of Justice اللي هو بيعدد ال sources of public international law. حكينا كمان شوي عن ال Security Council وال role of the Security Council، ال Security Council ال formation اللي له، ال members، وشو ال role اللي له، وانه it's given under the chapter 7 of the Charter of the United Nations. It gives the authority or the prerogative to the Security Council to take decision and enforce, to apply this decision and to be respected by the state concerned or related state. يعني اذا كان في مشكله مع دوله معينه، مجلس الامن يمكن، لانه مثل ما بتعرفوا انتم بالعلاقات الدوليه لا يمكن الزام الدوله بالخضوع لامر معين الا برغبتها، بما انه كون عندها sovereignty، عندها سياده. ولكن ال exemption او الاستثناء عن القاعده بالقانون الدولي انه بال Security Council، بمجلس الامن، يمكن الزام الدول بالخضوع لقرار معين صادر عن الامم المتحده، صادر عن مجلس الامن اكيد، لانه في chapter 7 بيعطيها القوه، بيعطي القوه لمجلس الامن، واللي فيه هو الخمس اعضاء الدائمين بنسميهم، اللي هن الدول العظمى، اللي هن الصين او الولايات المتحده الامريكيه، فرنسا وانجلترا وروسيا، اللي هن بيقرروا القرارات الملزمه للدول. في عنا ال General Assembly هو formed، مكون من كل الاعضاء اللي هن انقبلوا بالامم المتحده واللي هن member بال United Nation، واللي بيصير، يعني بدكم تعتبروا ال General Assembly، اذا هيك بدنا نسهل الموضوع، هو مثل مجلس النواب، okay، بقلب دوله. هو بيقرر، بياخذ قرارات معينه، وهذه القرارات التشريعات بيسموها بالدول. هون ال resolution قرارات صادره عن مجلس من الجمعيه العموميه للامم المتحده، ال General Assembly، وهذه القرارات غير ملزمه، يعني هي ملزمه معنويا ولكن غير ملزمه، يعني الدول ما عندها الزام انه تطبقها، okay. ممكن ان تصدر ايضا it could take recommendation. Recommendation يعني recommendation نصائح، يعني تاخذ قرار، مش قرار، نصائح. توصيات. توصيات، توصيات، exactly، توصيات بالعربي. So هيدا بال General Assembly. Security Council، مجلس الامن، هو مصغر يضم بعض الدول، وهذه الدول تقوم بالتصويت. في عندنا بمجلس الامن خمس دول لها حق الفيتو، مثل ما بتسمعوا دائما الولايات المتحده، ال United States of America، دائما بتاخذ قرارات ب مثلا بوقف مثلا اتخاذ قرار ضد اسرائيل، خاصه بما يعني الشؤون الدول العربيه وخاصه لبنان، تمنع اخذ اي قرار ضد اسرائيل. ليه؟ لانه سياسيا بتأيدها، فهذا حق الفيتو التي تستعمله، واستعملته عده مرات ضد القرارات اللي ممكن كانت تؤخذ ضد اسرائيل. وهذه القرارات يتم وقفها. يعني ما ممكن مجلس الامن انه ال five big states اللي هن اللي سميتهم قبل شوي اذا اخذوا قرار معين، اذا حدا منهم، يعني دولة من هذه الدول اخذت قرار الفيتو، يعني رفعت ايدها وصوت، طلبت الفيتو، الفيتو يعني منع اخذ قرار، فلا يمكن باقي الدول انه تكمل التصويت، يقف القرار. وهذا صار مؤخرا بهالسنين اللي مضوا بسوريا. شو صار بسوريا؟ روسيا والصين دائما كانوا ضد اي قرار يؤخذ بمجلس الامن، بما انه يفرض بالقوة القرارات التي تصدر عن مجلس الامن. فلما نقول تطبق بالقوة، تطبق بالقوة هذه او تفرض بالقوة هذه القرارات، يعني يمكن اخذ قرار اممي بالقيام بحرب على هذه الدولة التي لا تلتزم بتطبيق قرار. وعاده، وهذا صار معروف، يعني عادة عندما يؤخذ قرار بمجلس الامن الزامي جبري دائما بينشئ وراها حرب، وهذا اللي صار مثلا بليبيا. بليبيا تم اخذ قرار بمجلس الامن، ما صار في اعتراض او فيتو عليها. بعدين روسيا حكت، قالت انه تم اللعب على القرار، يعني على الكلمات الموجودة بالقرار، يعني انضحك عليهم، فبالتالي قاموا بحرب. يعني فرنسا والولايات المتحدة الامريكية وبريطانيا والمانيا عملوا، قاموا بحرب على ليبيا حتى اسقاط معمر القذافي. هيدا بالنسبة للامم المتحدة. فاذا في عندكم المجالس الاقتصادية والاجتماعية، في عندكم الامانة الامم المتحدة، بعدين في عندكم اجهزة programs and funds، في عندكم برامج واجهزة داخلية. هيدي ال structure مثل ما شايفينها انا بنظري لازم تقروها وتطلعوا عليها منيح. حدا عنده اي شيء اي سؤال بهذا الخصوص؟ الشرح واضح ووافي دكتور. لا شكرا دكتور. okay، هلا انا لحتى ما اعجق لكم راسكم اكثر بهذا الموضوع، في هذا ال PowerPoint موجود، okay، ببعث لكم اياه، واللي بيصير انه اللي بده يصير انه ببعث لكم هذا ال PowerPoint، ببعث لكم الشارتر مثل ما حكينا، مثل ما اتفقنا، وراح ابعث لكم اكيد اليوم ال course كله سوا لحتى هيك خلال العطلة تراجعوا وتدرسوا. واذا حدا عنده اي سؤال في يطرحه علي، يبعث لي طلب على الواتساب يسالني شيء بقدر جاوبه، وبكتفي بهذا القدر لليوم. okay، شكرا دكتور. هيدا بيكمل، هيدا هالجزء اليوم بكمل ال chapter 5 اللي هو عن ال states اللي هن subject of international law. Yes، تفضلي. اسأل، هلا نحن عم ندرس اللي عم تعطينا اياه هون، بس هلا نحن ما حنعرف كيفية نحن بدنا نحطهم لهيدول اللي عم ندرسهم، فنحن كيف بدنا نعرف إذا عم ندرس بطريقة الصح ولا لا؟ إنه هيك بس هي معلومات عم تكون كافية. رشا، رح ابعت ال course انا كله سوا كامل بفصل كل شيء. okay، بتدرسوا انتم ال course لحتى تقدروا تشوفوا كل شيء انا شرحته. في عندكم ال lectures مسجلين نازلين على اليوتيوب، في عندكم ال PowerPoint، يعني في عندكم all materials لحتى تقدروا تكونوا فاهمين كل شيء، وخاصة ال course. يعني انتم هلا بس بعت لكم ال course، هذا ال course بتعتمدوا عليه. okay، ال PowerPoint هو ملخص لل course. Okay. واضح؟ Okay، شكرا شكرا. يعطيكم العافية جميعا. شكرا دكتور، ينعاد عليك. وان شاء الله ان شاء الله بينعاد عليكم، وتكون هالسنة يعني بينعاد عليكم بايام احسن اكيد، يعني لانه هاي الايام اللي مرقت هيدي اكيد صعبة، فبتمنى لكم ايام اجمل واحسن، وتكون ايامنا بعد 2020 وهالسنه ننساها لانه كثير صعبة كانت وكثير مش منيحة. بس اقول ينعاد عليكم بايام اجمل اكيد. شكرا. وبتمنى لكم النجاح الدائم. يعطيكم العافية. ميرسي دكتور، ينعاد عليك.